يا أخي صل على النبي صلى الله عليه وسلم، صلي على النبي عليه الصلاة والسلام، وش راح يضرك؟ حديث أبو ذر لما قال كم أدع لك من صلاتي، يعني من وقتي في أذكاري، قال ما شئت، قال ربعها، قال خير وإن زدت فهو خير لك، قال نصفها، قال خير وإن زدت فهو خير لك، قال ثلثيها، قال خير وإن زدت فهو خير لك، قال أدع لك صلاتي كلها، قال إذا تكفى همك ويقضى دينك ويغفر ذنبك. ما انت بمديون، ما انت بمهموم،